انا الصاير من محمد الهاشمي بعسوسي، مرشح على عماده الحماية تاعنا. مرشح على العماد نتاعي لاني ولد العماده، وعن ناقصين طريق الشار، مدرسه الشار حتى السيد علي بن سلامه، باش ان شاء الله نخدموه. عندنا 2 كيلومتر بالكباسي دوار العدايلية، 3 كيلومتر دوار البعاصة اللي هو كان متسمي الكباسي. عندنا طريق باش ان شاء الله نعبدوه سفاية، ان شاء الله نعبدوه، ان شاء الله نخدموه. عندنا مدرسة نتاع الشار نحبوا نرموها، اللي ثاني اقسام راهي مهدد بالسقوط. ان شاء الله المدرسة دي ناخذوا فيها برنامج ونشوفوها ان شاء الله. وان شاء الله والماء هو الماء للكباسي، منطقة الكباسي والشار اثنين، رانا تعبين في الماء. ان شاء الله نحققوا لهم الاحلام هذيا، وان شاء الله نحن نخدموا على الماء باش نجيبوا لهم الماء بالنسبة للشار اثنين والكباسي والسفاية. وان شاء الله منتخبين يمشوا نهار 24 في نهار 4 فيفري ان شاء الله المراكز الاقتراع ويصوتونا ان شاء الله ويلقوا كان مليح ان شاء الله. شكرا.